أيتها الفالق قدسها والدة الإله خلصينا يا والدة الإله العذراء إننا قد جعلناك شفيعة وسترا لحياتنا فدبرينا وأرشدينا إلى مناك يا من هي علة الصالحات وثبات المؤمنين يا ذات كل تسبيح وحدك أيتها الفارق قدسها والدة الإله خلصينا أيتها العذراء نبتهل إليك أن تشتتي عنا الاضطراب النفساني وعاصفة الكآبة لأنك يا عروس الله قد ولدت المسيح عنصر الهدوء يا كلية الطهارة وحدي المجد للآب والابن والروح القدوس يا من ولدت المحسن علة الصالحة أنبعي لنا كلنا غنى الجود والإحسان لأنك قادرة على كل ما تشاءين بما أنك ولدت المسيح المقتدر بالجبروت أيتها المغبطة من الله الآن وكل أوان وإلى دهر الداهرين آمين أيتها العذراء إننا ممتحنون بأمراض صعبة وآلام عقلية فأعينينا لأننا عارفون بريئة من كل عيب أنك كنز للأشفياء